حياكم الله. أنا أحمد خليل وهذه حلقة جديدة من برنامجنا الرمضاني فترضى. يا ربي كل أيامنا هي رضا وسعادة. اليوم جينا هنا وجشموا عناء السفر فريق العمل ووصلنا إلى مدينة العلم والثقافة والجمال، مدينة النجف الأشرف. صحيح المكان اللي موجودين به هو بحر النجف، لكن أكو غصة، أكو ألم من تستذكر شنو اللي صار هنا قبل مو هواية، قبل سنتين. اخواني كل الهلا بيكم، آمنة وأحمد وابتسام. خلينا نختصر، حارة عليكم صيام وتعبانين. هذا بحر النجف على الجميع إن شاء الله، عليك وعلى كل متابعي برنامج فترضى. الطبيعة الجغرافية اللي شرحنا إياها خلف الكواليس أحمد، إنه النجف تقع على هضبة اللي هي حاليا خلفنا، وخلفنا أيضا مرقد الإمام علي سلام الله عليه. هذه المنطقة من المناطق السياحية الجميلة جدا، اللي ممكن إنه أنت اليوم تسميها فينيسيا الثانية، الفرات الأوسط، لأن طبيعة جمالها وطبيعة البحيرات الموجودة بها. لكن مثل ما ذكر أحمد أنه أكو غصة لما جرى ما يقارب أكثر من سنتين من غرق هذا المكان بالذات وتضرر أهلها. حياكم الله شباب، واهلا وسهلا بكم بنجف الاشرف. مثل ما قلتوا انه جغرافيه هذه المنطقه هي تختلف عن بقيه المناطق، الحياه اللي بيها، وارجع واقول لكم كل جانب مشرق فعلا. وكل صوره حلوه يا امنه، وراها هواي شغلات مؤلمه. احمد خليل زميلي وصديقي واخوي هو اللي غطى هواي حالات هنا موجوده نتيجه السيول اللي تجي لهذه المدينه. ابتسام اهلا وسهلا بيك. رمضان كريم. رمضان كريم. والكاميرا لك. شكرا جزيلا. رمضان كريم عليكم زملائي وعلى كل مشاهدي برنامج فترضى. ممكن اليوم معلوماتي شحيحه عن جغرافيه هذا المكان. يعني مو متابعه يعني؟ لا لا احمد، لا اكيد احمد زودنا بالمعلومات، لكن ان شاء الله بقيه الحلقه راح نتعرف على تفاصيل اكثر. حكى أحمد وآمنة على غصة بهذا الموضوع، لكن اليوم احنا نريد نزيح هذه الغصة إن شاء الله ويا عائلة عمو أبو علي، نزرع بدالها أمل، ضحكة، ابتسامة، فرحة إن شاء الله نغرسها من داخل. يعني راح تلونين هذه الباك جراوند اللي وراك إن شاء الله أنتي والزملاء. هذا الباك جراوند اللي تشوفوه حتى نختصر فقط معلومة صغيرة، إنه السوالف بالبداية كانت عامة. المعلومة الدقيقة 25 بيت غطست بالكامل، أصحابها فقدوا أموالهم، حلالهم، كل شيء، مقتنياتهم، وغادروا هذه المنطقة. هسه شنو الترتيب؟ أحمد احنا سمعنا خلف الكواليس إنه أبو علي عنده أولاد. بلي عنده فاليوم أولاد. انطينا هذه المهمة أنا وآمنة نروح نشوف أولاده، ممكن نعزمهم على الفطور. تلمنا سفرة واحدة جيد. وباقي الترتيبات أيضا علينا. شنو رأيك؟ يلا إذا أنا راح أروح لأبو علي. وأحمد يبقون. أنا راح أروح لأبو علي وأنتم اشتغلوا غير. احنا ثلاثتنا. كيفكم؟ احنا ثلاثتنا نروح. يلا امسك. دخلنا البيت ولد أبو علي، نتعرف على حياتهم وشلون يقضون هاليوم هذا الرمضاني اللي هو مليء بالتعب والحر والأجواء اللي قد تكون غير ملائمة. احنا بالنسبة لنا اللي ما نقدر نتحمل نعيشها مع كل هذا احنا مراضين، بس هم راضين بمعيشتهم. شيء انتم انا حسب ما عرفت قبل بالكواليس الولد هم اصلا شغلهم استثنائي. صح. لانه اني واحده من حلقات برامجي اشتغلت حياه بغض النظر شو اسمه اليوم عن شهر رمضان. صح. اكو مشكله كلش كبيره انه هم اصلا حتى يعانون من التنفس مالتهم، الغازات. هم راح يسولفون، انا ما راح اسولف حتى يعني ما احرق نسال محمد، نبدو ويا محمد. احكي لنا محمد عن شغلك. السلام عليكم. وعليكم السلام والرحمه. رمضان كريم عليكم. بالنسبه لنا معيشتنا صعبه كلش. زين. معيشتنا حيل صعبه. يعني واحنا وصلنا هم فتره عن الحج ما شيء ليه. فاحنا نشتغل هنا معاهم الطابور. شنو السبب؟ ليش ما واصلين الحج؟ ليش ما رايحين؟ ما فارغين شغل. عملهم يباتون بالمعمل يعني وبالطابور، هيك حياتهم. زين المعيشه صعبه كلش. انا زين اتفرغ اروح لغاده جهالي ما متفرغ. الله يسلمك. بالكواليس قلت لنا الله يرحمها والدتك ما صار لها هواي من متوفيه. كانت لامتكم الوالده؟ اي لامتنا. لامتنا يعني مو بشر ما كان. يعني فراغ كلش قوي عليها.
اكو مفاجات محضر لكم اياها ان شاء الله. اتوقع يعني حسب الاستخبارات اللي اجتني والخبريه العصفوره العصفوره انه اكو العصفورة. شيف راح ينضم لنا ان شاء الله. راح نسوي زين. اجواء رمضانيه حلوه. زين اكمل خلينا نسال بمناسبه هاي الخدود الحلوه، نسال حسوني ايش مشتهي على الفطور؟ حسوني مبين يعني ايش تمد السفره ياكل. ها حسوني شنو تحب تاكل حسوني السكوت رقيه وزنوبه مو زنوبه، وهنا زهراء شو تحبون وفاطمه. تاكلون اليوم؟ شو تحبون تفطرون؟ ها يلا اليوم انا وامنه بخدمتكم. قولي ليه ما تستحين؟ والله خوش اكل نسوي، خوش تمن مشهود لنا بالتمن غير امنه. الاكل بصراحه عندنا بعض التعديلات على البيت حسب ما سمعت، مو بس انت عندك أكيد. عصفوره، انا همين عندي عصفوره. قلت لك العصفوره. قالت انه راح نسوي شويه ابديت على البيت. حلو. تعديلات وراح نشارككم اني واحد من يعني الفريق اللي راح يشاركوا. احنا هسه راح نروح نكمل التعديلات اللي راح نسوي بالبيت انا وياكم اكيد. صحيح. هاي كلها من العصفوره، انا ما عندي عصفوره، بالحلقات الجايه اشوف لي عصفوره لازم. عصفوره لازم. الحلوه اللي منتظرتنا حاليا انه راح نتحرك من هذا المكان ان شاء الله. وقلنا انه راح ينضم لنا شيف راح يكون ويانا ضمن الحلقه. صح. نروح شويه نسلم على الوالد نتعرف عليه، انا حدا ما شفته. نروح هم نتعرف عليه وناخذ منه بركه لان دعاء الوالد صح. ووجوده على السفره ووجوده بين اهله وناسه واحبابه والشيبه بركة. الكبيره امنه. صح. حنجرب يوم جديد ويا عائله بيت ابو علي ومحمد ان شاء الله. يلا نقول يا الله. يا الله. يلا بسم الله. قومي جدو. مرة يا أحمد. زاد فضلك عم رحم الله والديك. يا الله استريح حجي استريح. حارة هنا حجي. اي والله اكو كهرباء بس شنو؟ اكو كهرباء بس مبرد اكو هنا؟ لا والله ماكو. ماكو مبرد. هاي تشتغل هاي؟ لا هاي مكسورة هاي. يعني انت تقعد هنا غير؟ اي هنا قعدتي ونومتي هنا. هذا ضحكة. هذا انا الي هاي خاصة. الك هاي خاصة. الي خاصة معك يمين واحد. زين يعني ويا هاي الضحكة هسه بالحار جاي الحر هو جاي اقوى الحر. اي جاي الحار بس شو تسوي؟ الله كريم. يعني انت ما تحب مبردة لو ما عندك تشتري مبردة؟ لا والله ما احبها. ليش ما احبها؟ لان الدنيا حالة وين تروح؟ هاي مرات اطلع لبرا عندي شربايه. هاي الشربايه مالتك تخليها برا؟ اطلع لبرا. ايه ها؟ والفاشيات راح قال ما انام بالليل. الصبح تجي وجهها على اسم التراب يا ابويا. وحق جامع محمد حتى من تشتغل مروحه. ابو علي انت هنا احنا من جينا ما سولفنا عن هالتفاصيل طبعا. استذكرنا قصه زوجته الله يرحمها ووضع المعيشي، بس هنا هو هذا مكان الوحيد اللي يعيش به ومتهالك ووضع مزري جدا. لا مبرده وهذه البنكه اللي مفصوله عن الخدمه هذه ما عاطله وشربايته ياخذها ويطلع برا حتى ينام بالليل حاره. ايه اشرب الدنيا حاره وين تروح؟ اشيلها واحطها غاد. اخلي فراش عليها ما اكذب عليك؟ لا صادق. ما اكذب عليكم. صادق. ما اقدر اشيل الفراش. ايه. اعوفه من اعوفه اذا انام اجي على تراب تكرر. تراب. انا اظل نكت. اقول لك تفضل. رحم الله والديك انت من زرناك ولليوم صار اكو في التغيير. شنو وضعك؟ سولف لي. اكو تغيير بوضعك؟ والله اشوف بعينك. عرفت هذا البيت هالبيت. انت هو هذا مو ملككم، هذا لابو المعمل. هو للمعمل هذا مو شنه. لابو المعمل. اي للمعمل. شو وقت ما عجبه يقول لكم طلعون؟ شلون؟ ما يصير. يعني براحته خلص شغل وياكم؟ هاي قاع وشيل. اقول له لا. والله. لا والله انت تطلع منه حاف كل شيء. اي امشي حاف تكرم بالعالي. فدوى لهالضحكه. شو يسوي؟ روح يدك. هذا خدمه. ابو علي انا خدمك. انت هاي المصايب عندك بس تضحك مبتسم. ها؟ انت تضحك. شو اسوي؟ مثل تضحك. اما اسلي روحي واسلي اضحكك وياي. فدوى العمر. لا محزين. لا ما ترهم. ما ترهم. روح على السير
لا ما تضحك ويا هذا ويا هذا شو اسوي؟ ما تخلص مو؟ ما تخلص. اقول لك انا قلت لك بالتليفون قلت لك اجيب وفد وياي، الوفد يعني مو بس انا جايك فريق عمل وجاينا يعني وفد من مؤسسه الفرات، ويانا زميل احمد وامنه وابتسام وولادك. سهلا. زين. والله خير عليكم. شباب اجوا الفريق وينهم الفريق؟ وعليكم وجاه امه محمد. امين يا رب العالمين. ويخليكم وهديتكم الشرف وياه. انت الشرف. انتم هديتكم من هناك لجاي. ها احطهم على راس والشرف وياه. سالم راسك يا بعد عمري. فتعال خلي نطلع نشوفك الوفد اللي جاي. قول يا الله. يا الله يا علي. تعالوا يابا تعالوا. السلام عليكم. يا اهلا وسهلا. حمود. شلونك حبيبي؟ احمد. شلونك عم ابو علي؟ رمضان كريم، حياك الله. اهلا هاي وسهلا بك. ابتسام. ابتسام. هاي محمد بعد ابنك. هلا ابو جاسم شلونك حبيبي؟ رمضان كريم علي. وسهلا بك. حيدر اخو محمد وحيدر الله يحفظهم. وهذه البنوته هذه بنتك محمد؟ اول شيء قبلك الله يابا رمضان كريم عليك. وعليكم وعلينا. جبنا لك الولد قالوا صار نفس اليوم ما شايفين ابونا. والعراقيين كلهم. الله يسلمك. الله يسلمك. احنا حجي هسه شنو؟ انت تعبان؟ لا مو تعبان. مو تعبان يقول مو تعبان شلونك ابو جاسم؟ الحمد لله. ان شاء الله بخير. الحمد لله. شغلكم وضعكم ان شاء الله تمام؟ تمام. مرتاحين؟ مرتاحين ان شاء الله. زين. اليوم انا سمعت انه سابقا كنتوا تقسمون الادوار وانت تقسم الادوار. اي. اليوم انا اخذت سرقت يلا. الفكره منك. يلا. وقسمنا العمل، البنات أحمد حيشتغلون بالطبخ واني والولد راح نسوي تعديل على غرفه ابو علي. اضيف لك شيء حمودي؟ شنو هو؟ انا راح اترك لكم كل البيت. لا ايش راح نسوي؟ انا والحج راح نروح عند الشغله وياك واخذك احمد انطيني بصمه سيارة. ما اخذها انا بصمه سيارتك. راح اخذك بسياره احمد ونروح. عندي اصلا انت بعد شو تريد احمد؟ وين؟ لا مو هذا المكان، عندي شغله وياك ساعه ونرجع. دير بالك على الحج. نعتمد عليكم؟ في اوكي الله. في ان مال شاء الله مع السلامه. انقسم كادر فترضى الفريقين. ابتسام وآمنة بقوا حتى يكملون باقي الشغلات والتحضيرات لمفاجأة أبو علي. أحمد أخذ أبو علي بمشوار هسه راح تشوفونه. هاي الايام تطلع تروح تجي لو لا قاعد. لا والله استاذ انا ما اطلع منا ولا منا. لا منا ولا منا. لا ماكو ما اشوف. ابو علي ايش قد عمرك انت؟ انا مال 50. مو كبير شباب. ايه مال 50 يعني. انت بالايام هذا ايام شهر رمضان المبارك. ايه يجون ولادك يمك تفطرون لو لا مرات يجون مرات لا ما يجون اكذب عليك. وحدك. اي وحدي. والمقسوم ناكله برمضان. زوجتك الله يرحمها ذاك رمضان كانت وياك. وياي قبل العيد توفت 4 ايام. يعني بشهر رمضان. اي شهر رمضان. تتمنى تجي اي اتمنى اروح مرات لا عندي فلوس اروح للزياره. هسه الزياره هم توصل للامام علي البيش. اي ادعي لك كمان. ب1000 دينار هم ب1000. اي ب1000 ادعي لك. مرات امشي ممشي. تروح ممشى؟ اي والحسين امشي ممشي. صادق لان ما عندك فلوس؟ لا ما عندي. اروح من تقول ما تقول ما تعبان. ادعي لك واصلي واخلص واجي براحتي. يعني هناك يكون يصعد هو يوصل ابو سياره اكو زين واحد ما ياخذ كرامه منك. لا يقول لك لا ما الله كرامه ما لا بمشي. يعني انت كلش قد تروح مشي للامام؟ انا اقول لك كل جمعه اروح مرات. كل جمعه؟ اي كل جمعه تروح مشي؟ السبت. ما اتمنى انا اروح ازور الحسين والعباس. ليش؟ ما عندي مال. تتمنى تروح تزور الحسين والعباس؟ اي ما عندي. ابو سياره في 8000 منك تركب من هناك اي من هناك من قراج بغداد. من الكبار 8000. زين الجايه هم 8000. زين حط لك مصروفك وشي. اما حسب تقول فلافل ماشيين تاكل لك 1000 دينار هو. ببساطه يسولف انه يحسبها بهذه البساطه. يقول تاكل لك لفه وتروح كروه يراد لك يعني 8000 حاسب انه. بس هاي 8000 يقول انا اتمنى اروح ازور كربلاء بس ما عندي. أبو علي كل جمعة يروح لمقبرة النجف حتى يزور قبر زوجته. بس هاي الجمعة اللي فاتت ما راح لأن ما عنده كروة. قرر أحمد ياخذ للمقبرة حتى يزور زوجته ويقرؤون الفاتحة على روحه
أبو علي خير مثال للرجل الوفي والمحب، الله يرحم زوجته. ايش قد صار لك ما جاء؟ هي بس الجمعة جاتها وهاي الجمعة ما عاد فلوس ما جاتها. يا ابويا والفحل ما جات. شو تقول لها انت؟ انا من شفتك بالبيت تحكي ويا الصور، هنا من تجي شو تسولف وياها؟ شو اسوي استاذ عادي؟ شو اسوي وياها؟ شو تقول لها؟ تشكي لها هنا من تجي؟ شو اسوي؟ هي انا اسوي حالي. ها؟ واحد انا اسوي حالي. انت هسه وحدك؟ اي هاي صار قاعد بيها انا وياك. بس كان بيها سكنها بالليل. كانت وياك الله هي يرحمها. وياي بس عشاء مثلا ريوق الصبح تقعد هاي بس تسولف وياها؟ وياي بس شنو هسه واحد مثل وحش شو الوحش حيسمع وحش عليك؟ وحش علي اي قبل مثل ما اشرب باك كثير كنت اشرب 4 وحدي. وحدك؟ ايوه وحدي يعني ما تقدر ترتاح ما لما تقدر. واحد يسولف وياك اي حتى لا هي ما هي عشرة جيت كم سنة وياك هي؟ 30 سنة اكثر؟ والله خلف قبل حرب ايران. مشاهدينا وصلت اني والشباب محمد وحيدر ولد حج ابو علي، مثل ما تعرفون المهمه اللي صارت علي انه اني اتكفل باعداد وتغيير غرفه الحجي. محضر له مفاجات هوايه، بعض الشغلات الاثاث اللي البسيطه اللي نجهز به الغرفه، وبنفس الوقت راح نصبغ، تساعدوني بالتصبغ، نصبغ هذه الغرفه نرتبها. فاول خلينا نشيل هذا حتى لا يتوسخ وبعدين نكمل الشغل، فانتم همين ويانا اول باول. شافوا أنسب لون لغرفة أبو علي هو اللون الأبيض، شالوا الغراض ونظفوا وبدوا يصبغون. رغم صيام والجو حار بس ما شفنا واحد منهم اشتكى أو تعب، الكل سعيد ومنتظرين جية أحمد ويا أبو علي من السوق. ها ابتسام تعالي يا الله. صور. عاشت ايدك احمد، طبعا عاشت ايدك. لعد حيدر- الشباب وين؟ الشباب حيدر شو اسمه ساعدني، زين. بس انا دا كأنك اخذ ما قاط لا مقتنع. اخي يصيحوا لي. زين. لا مو الصبغ قاط باعتي مش علاقه انا مهندس. طبعا احمد قصه قديم. انت مالك علاقه انا مهندس زين. ولا مقدم برامج، كل شيء اشتغل. حلو، عاشت ايدك. طبعا احسن من احمد خليل، احمد خليل بالحلقات الراحه تشلع قلبنا. صدق؟ يعني هاي يزعل معانا. عليك هسه هو ما هو لا لا أصلاً. ان شاء الله يعني ما يشوف هذا البارت بالذات ان شاء الله. عاشت ايدك احمد. خذي لك شو اسمه وجه اخذ لي لا انا الصبابين اليوم يقولون عليها. وجه، اختي تعرفي شو وجه. زين يلا باي. نجرب. تبدين هيجي لا وتصلين. نجربتها قبل. المستكشفة. اذا تريد احنا نعلمكم. يلا. يا الله. هاي فوق، هاي شويه فوق. يلا هاي انت لين متلوحه ذبيتها علي. يعني عودتها. لا لا بدون تنمر. أحمد أخذ الحج أبو علي حتى يشتري ملابس جديدة، دشداشة وشماغ وعقال. أحمد شكله مصر اليوم حتى يرجع أبو علي شباب. يا الله احنا راح ندخل بمود جوات الطبخ. الله شيف. والله هايلك الله يسلمك. والشيف بلش طبخ. بلشنا احنا. قلت من باقي له طبعا واحنا ببغداد كنت مشتهيه هاي الاكله برمضان يعني. شايفين صراحة. الكمل الاحمر اللي حركته. الحرقنا لا ننسى هذا الموضوع لان حكينا به هواي والكل شهد لنا يعني اليوم ناخذ الوصفه من الشيف. لا ان شاء الله. نريد وصفه بحيث التمن ما يعجن ويانا ولا يحترق. اعطيك وصفه ثانيه؟ لا يلا انا طيب. لا دخيلك لا اعطيها وصفة، اعطيها. نكتفي بهذا القدر. والله عن جد والله. بالنسبه لي يعني ما اعرف، انا بالنسبه لي ابزل التمن على مود لا يعجن عندي. بس يعني شنو تنقع اول شيء؟ لا لا اول شيء انقعه ايه وابزله يعني اخليه تمام. مي حار تمام. تمام على مود اول شيء تبقى حبايته كما هي. زين.
شوف منو اللي دا يحكي، الكادر طبعا يشهد. لا والله عن جد، بس ما اعرف راح يقول لي الشيف احمس البصل بعدين الشبنت ويخلي الباقي كل اللي الصعبة وياه طبعا. ينحمس الكليتين، لان نكهه قصدي الحامس راح تنطفي نكهه طيبه للتمن الباقله. وراها شويه اخلي مي على مود الباقله، شويه تذب روحها، وراها اطبق التبر. عاشت ايدك. زين اريد اسالك على اكله غريبه، شنو؟ اسم اكله غريبه بالنجف اول مره اسمعها، يعني اسمها غريب خلينا نقول، الفسنجون. اي الفسنجون شنو النجفي. موضوعها؟ الفسنجون النجفي يحتاج لها حب الرمان مو دبس الرمان. ويحتاج لها مره شاطره، لان أكيد. ورا الكواليس قالوا يعني فد اكله يعني تعب. لا هي ما تتعب زين وما تاخذ وقت. زين اول شيء ينسلق الدجاج ويسحب الزفره مالته، حلو. وبعدين شو نسوي؟ الحشوه مالته او الصلصه مالته، جيد. الحب الرمان واللوز، اللبجوز العفو، حلو. اللبجوز ينطحن. يلا ينطحن اللبجوز، وبعدين شو نسوي؟ الدجاج مستوي نحمسه شويه بزيت. حلو. طبعا مسلوق الدجاج، نضيف شويه زيت، نحمسه حمسه خفيفه، نضيف عليه السوب، ونضيف عليه الراشي والحب الرمان. والله حمستنا شيف على هذه بس لحد ما يستوي. هلا. عليكم السلام ورحمه أهلاً الله. وسهلاً بك. هلا بيك، الله بس يسلمك. يقولون انه كل بيت نجفي يطبخه بنكهه معينه وتختلف من بيت اكيد لثاني. اكيد. هذا بالماي شيف. تبي مي؟ والله دا صعده لانه ماكو مكان لي. شوف بالنسبه للفسنجون، نعم. انت لازم يعني هي ترى لك الاكله شويه صعبه. صح. انا اتذكر بيبيتي تقول كان النسوان قبل بالنجف، لان بيبيتي نجفيه إيه. يعني نجفيين اهل امي، فيقول لك يحكون الجوزايه تحكها هيك بالحجاره قبل ما حتى قطعن. شنو، حتى يطلع الزيت شويه شويه يسيح، وبنفس الوقت ومنا تصير التعب تصير عصيده مال شو اسمه. لا هسه اجت مال الفسنجون. المكاين حديثه، صح. راح ينطحن بالماكينه. لذلك فعلاً. الطعم القديم يبقى نفسه. يختلف. قبل كل شيء ماتنا يختلف. قبل يطحنون الحب الرقي، حلو. هذا الحب الرقي اي حب الابيض، بدل اللبجوز. لانه طعم مثلا طعم اجت في يختلف. فتره صح. كان تثقني شوي. كان الوقت يعني مثلا الجوز غالي كلش، زين الاكله هي كلش غاليه، زين يعني خلينا بيها صحيح. جوز كل شيء حتى بيها غالي. هي ينضاف لها. احمد اليوم خلاني اصبر، خليني اساله من شو تروح تسوي؟ ام سمل بيت اهلها او تطلع لفد مكان تشتغل تطبخ لو مخلصها اصلا بيض هي بيض وطماطه يوميا بالدوام الظهر وانا اجي احمي اكلي. خلي اليوم نعرف شنو اللي راح تطبخ لنا طبعا اليوم راح لأبو نسوي علي. لكم تمن باقله، مطبق زين. باقله، طبق باقله. طبق حلو. باقله حلو. ودجاج. طبق باقله وتشريد عاشت دجاج. ايدك مقدمه. معروفه انه دائما برمضان يسووها، اكيد واكو ايام خاصه بالاشهر انه تمن باقله واللبن صحيح. فتشي يعني اضيف تشريب الدجاج. تذكرت الشغله، تمن باقله وتشريب الدجاج دائما طبخوه بالثوابات بشهر رمضان. صحيح. صح علي عاشت غلطانة. إيدك، عاشت طبعا إيدك. احمد حكى عليك قال لا. والله يحكي علينا. لا والله لا، عفونا من أكل. يلا شيف احنا اليوم ما نريد نعطلك، ان شاء الله راح نكمل ان شاء الله طبخنا. نلتقي على الفطور، لكن قبلها ان شاء الله راح نساعدك. ان شاء يعني الله. قصدي شرط تنسحبين؟ لا اكيد انسحب. لا يساعدوني. اكيد اكيد انا راح انسحب واروح اكمل الصبح. يلا طبعا ان شاء الله راح نكمل الطبخ وبيت ابو علي، وان شاء الله الطبخ يعجبه إن شاء يعجبه. الله. إن شاء الله. ان شاء الله يعجبه الطبخ. شنو اللي اقدر اساعدك فيه؟ يعني غير يكون عليكم التمن، غير التمن طبعاً. الزلايط الرقيه، الرقيه. الرقيه شيفوها عليكم، ان شاء الله والخضروات نظفوها. هاي تمام. تمام. بدل. الله يسلمكم. هسه صار وقت الفطور. ابتسام ما شاء الله عليها طلعت شاطرة بكل شيء، مو بس بالتقديم، وهسه جاي تساعد الشيف صالح بالطبخ. اليوم راح نفطر دجاج على التبن على طريقة ابتسام والشيف صالح. هسه طبعا راح نشوف الدجاج استوى ما بقى شيء ان شاء الله. ان شاء الله. شوف لنا الدجاج. يلا والله. نشوف الدجاج. يا الله والله يا شيف زين مستوي يعني مستوي؟ مستوي. استعيني بآمنة لو آمنة نبقيها. لا مستوي مستوي؟ مستوي احنا نشوف لازم. صدر الدجاج مستوي. عاشت ايدك على قولة امهاتنا حلقوم. يا الله بسم الله. بعد شنو شيف هسه راح طبعا نحضر شو راح نسوي؟ هسه راح نضيف التمن بالسوب الدجاج. حلو، راح يعني نطبخه الطبقة اليوم. هنا. اي زين على مود الطعم. الطعم النكهه كلش طيبه يطلع. حلو. يا الله عاشت ايدك. طبعا الريحة الف عافيه. يعني الف عافيه على صعبة الفطور. واحد يتحملها الصراحة. بس أكيد الأكل ما يحلى بدون لمسات آمنة، لذلك هي اللي فرشت السفرة وصبت الأكل.
عاشت ايدش آمنة، وهم عاشت ايدش ابتسام حتى لا تزعل علينا. الله السلام عليكم. قواك الله عليك. السلام عليكم. ما شاء الله. تأخرت يحفظه من علينا. الزوال. الله يحفظك. ربي يديم عليكم الخير. طولتوا يا أحمد. مو رجع الرئيس جاب ابو خوش تأخيرة بها استريح استريح تأخرنا عليكم. سيدنا تعبناكم اليوم. لا بخدمتكم، اهلا وسهلا بكم. أول شيء عاشتينك. مشكور ان شاء الله. عاشتينك على هاي جزاكم الله الحلقة بالخير. الجديدة الحلوة. الله بالخير. الله بالخير الله بالخير ابو شو علي. رايك بالتغيير؟ بصواحبك شو رايك بالتغيير؟ يابا انت طالع عريس. شو جانا مش ما ادري ايش بيه. جديد. شكل يعني. القرامة سيدك كنا حامد النافع. شوي نشوط. سيد خلي بعد النعمة. افضل اعمال الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عليك توكلت وبنعمتك افطرت وعلى صيام غد نويت. ذهب الظمأ وثبت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. ان شاء الله. صلى على محمد وآل محمد. تفضل تفضل تفضل. عاشت ايدك شيخ صالح. وانا اضافه اليوم شيخ صالح موجود. هذا الاكل الطيب. بنهايه كل حلقه اكو مشهد نستذكر به الواقع اللي كانت تعيش به، نقول كانت لان اليوم من هذه اللحظه صار واقع جديد لكل قصه نتناولها. ابو علي والمأساة، ولما استذكرنا حالته وكيف كان عايش بهذا البيت وحده. اليوم قدر فريقنا بداية أنا مسأل أحمد الأجهزة المعدات كل اللي نحتاجه جاهزات. يعني حاولنا ان علي نقدر بيه انه شوي نهيئ جو مناسب ابو علي حتى يقعد بيه. القائمة اللي كتبناها كلها. الاجهزه الكهربائيه إيه. الشغلات الولد انا وياهم ساعدوني، هم اكثر شيء خطيه تعبوا بالصبغ. واحنا اليوم جربنا انه نفطر بالغرفه مالت ابو علي. وآمنة شنو اشتغلت اليوم؟ أنا اشتغلت ويا الشيف. الشيف يمك موجود. إيه. واهم شيء التمر. داعت امك انطيني رايك بالشغل آمنة. لا تمام. الثغرات إذا وين مجاملة. الثغرات؟ لا لا مو طبعا اخذنا من الشيف، استثمرنا هذه الفرصه، اخذنا منه اكثر من هذا وصفه، صراحة. خصوصا التمن. احمد تعرف خصوصاً يعني التمن. عندنا عندنا تجارب مشكلة. سابقه ويا التمن والفسنجون. اي احمد كنت تعلمهم الفسنجون. بالمناسبة اللي قلى الدجاج ابتسام والنعم. وهواي سادة الشيف بهذا الموضوع. الله والتمن هم. يوفقكم. الله يوفقكم ان شاء الله. انت كان عليك هواي أهم شيء مواضيع عجبهم الأكل. خارج نطاق يعني البيت. كان ابو علي بلقائنا الاول الشخص الوحيد اللي يستذكره ومشتاق له في كل لحظه هي زوجته الله يرحمها. الله يرحمه. فكان ذهابنا اليوم للمقبره وزرناها. بعدها رحنا غيرنا ملابسنا، اشترينا ملابس جديده. انت شو تقول، مرتاح اليوم؟ طبعا مستحيل. طبعا مرتاح. وتعبتك. لا ما تعبت انت. والله تعبت. يعني والدال على الخير كفاعله، وهذا الزلمه الخير السيد صالح. قبل ما نسمع منه ابو علي كل اللي احتاجيتنا اولا صار الموجودات. قال لي بالطريق، قلت له المسافه منا المرقد امير المؤمنين عليه السلام يعني انا قدرتها من 7 ل 10 كيلو، اقل هي 4000 رحمه على والديك. تقدر انت تروح؟ قال لا انا مرات ما عندي اروح، فاحيانا يضطر انه يروح مشي. فبعد اللي جهزوه الاخوه كل البيت اللي تحتاجه. طبعا مؤسسه الفرات اليوم دشداشه سهلت عليه يعني موجود هنا. هذا الظرف المبلغ المادي تقدر ترتب امورك. واجب يا عمي واجب. العفو سيد صالح. يعني انت اللي جبتنا لهذه الحاله. بالنسبه للقناه مالتكم، اي احنا اللي جينا. لا هي قناتكم هي سباقه تفتر بكل مكان. انت يمكن تتذكر مرة الاخوان بال 2018 انا ما عندي لقاء وياك. اجيت مفاجاه سالت وين بيت المختار؟ قال لك هذا ب 12 ب 11 ونص بالليل بالغرقه بال 2018. وما انسى انت والفريق وياك تحفيتوا وطبيتوا بالهور وانقذنا العوائل. تتذكرها يعني كل الزين تتذكر. واجبنا. لا هو مو واجب، اكثر من الواجب يعني انسانيه عندكم. اكثر من الواجب انسانيتكم غلبت على الواجب يعني حقيقه يعني بدون مجامله. انا قدام الشهر انتم اهلنا واقل واجب. والله العظيم احنا القناه هاي نفضلها. يمكن اقول لك يعني ما اتصور قناه جتنا غيركم. يعني انا صار لي هنا 18 سنه، انت هاي رابع مره تجي.
انت وكادرك والبنات الله يستر عليهم بناتنا بيسلمك. والولد والاستاذ مصطفى والولد وكلهم. سيدنا تكفي حكاياتك وتكفينا حكاياتك ودعائك الحلو استقبالك لنا اخونا ايضا. الطيب مصطفى الظواهري يعني نتمنى له الصحه والسلامه المخرج البطل. نسأل من الله أن يوفقكم إن شاء الله العمل الخير. هسه قبل التحضيرات نحكي ويا محمد وحيدر نوصيهم على والدهم. هو أكيد متى توصون بهذا الموضوع، بس الأب والأم هم خيمة، هم اللي يلمون العائلة. محمد حيدر، فاليوم أبوكم اعتنوا به قد ما تقدرون، قد ما تقدرون، واحنا راح نعوف رقمنا يمه. يعني بس يبدو وياكم شو؟ لا أنا يمه ما خليني أحكي. الله شاهد دول الأولاد ما فضلهم عن ولدي. كفو. وهم موجودين أمانة الله عليهم. بارك الله بك سيدنا، بارك الله بك. كل منطقتي يعني كل منطقتي. إذا مرة أخرى عاشينك سيدنا. منطقتي ما تريد لأي طلب، أي شيء يصير. والنعم. واحكي بيه ما يرد. بارك الله بك سيدنا. بارك الله بك. وحمد الله وشكره. وأنا أشكركم مرة ثانية، ورمضان كريم عليكم على الجميع إن شاء الله. إن شاء الله. لا يعزيز. جزاكم الله ألف خير، والله نشكر سعواكم وندعي لكم بالتوفيق. ممنون وأشكر. ممنون. مرة أخرى ينجح فريق فترضى في خلق ابتسامة وحالة رضا وقناعة وحياة جديدة مليئة بالسعادة على بيت فقد سنده وأساسه وركنه الأساسي اللي هو الأم. موفقين شباب، تعبتوا اليوم. موفقية للجميع. الجميع إن شاء الله. إذا متابعينا أحبة حنكمل الفطور وإحنا نشوفكم ثاني يوم بنفس التوقيت. في أمان الله. في أمان الله.